الا ما درناش داك الشيء اللي بغاو نجاوبوا عليه. علاش ما كتسمحوش بالعلاقات الرضائيه؟ علاش ما كتسمحوش كذا وكذا؟ علاش الرجال عندكم اكثر من العيالات في البرلمان ولا الرجال اكثر من العيالات في الحكومه؟ علاش تيسولوا افيك انسيستونس؟ علاش ما كتسمحوش بالاجهاض؟ علاش؟ هذه هي دابا ملي تشوفوا شي حمق كيجي كيقول للمغاربه. بالمناسبه نعاود نذكركم بواحد القضيه. انتم هنايا السواسه كان عندنا واحد السيد عنده البسري كنا كنقولوا له با ابراهيم، وهو الناس كياكلوه من كثره ما تياكلوه تيقول لهم الشميت، يعني هما كيشمتوه، ولاو الناس تيقولوا له با ابراهيم الشميت، ولات هذيك هي اللقب ديالو مسكين رحمه الله. كان تيقول لي السي عبد الاله في البلاد عندنا، قال لك اذا قبيله عرف فيها جريمه الزنا، إذا قبيلة عرف فيها جريمة الزنا يبقى العار عليها 100 سنة. إذا زني بامرأة واحدة منها. كان المغاربة يغارون على عرضهم رجالا ونساء، وما كيرضاوش بهذا الشيء هذا. كيفاش ولينا اليوم؟ حتى ولا وزير العدل ديالنا تيخرج يتكلم كلام. واش كتعرفوا شنو هو الإجهاض؟ الإجهاض الإخوان الكرام راه هو قتل، وقتل ديال واحد المخلوق اللي باغي يعيش. ولا شتيو واحد الفيلم مصور باليد، كاين واحد مصور حقيقي ديال داك الطفل، داك الجنين اللي تيكون في البطن ديال الام ديالو، وكتمشي الام ديالو تعمل الاجهاض. كيفاش مسكين تيهرب، لان اش كيديروا له باش يدير الاجهاض؟ تيدخلوا للقط وكيقطعوه طرف طرف كيخرجوه. كيجيو تيسولوك علاش ما تتسمحش، لانه بالنسبه اليهم الفهم ديالهم لهاد الدنيا هذه هو انه خاصك تسمح للرجل وتسمح للمراه يعملوا اللي بغاو، حتى الامور التي فيها اجرام، لان هذاك الجنين لو كان خليتيه غادي يتزاد وغادي يكبر وغادي يقدر يكون منه رجل صالح، فهمتي ولا؟ ويقدر ما يكونش رجل صالح او امراه صالحه او ما يكونش امراه صالحه، ولكن انت ما عندكش الحق باش تقتله الا في حالات اللي كينص عليها الفقه واللي كينص عليها القانون. فاحنا ولينا في هاد الظروف هذه الاخوان ديالنا، وهذا الشيء اللي كنشوفوه في فلسطين واللي كنشوفوه هذاك حق ديال الامه ديالنا علينا، وحق وحتى اوكرانيا. حنا ما باغيينش الحرب ديال اوكرانيا. الحرب ديال اوكرانيا النهار اللي جات انا بديت كنغوت بالله وبالشرع، تنقول المغاربه خصهم يردوا البال ويحسبوا راسهم ويجمعوا الفلوس، لانه حنا داخلين مرحله مجهوله وحنا فيها. في هذا الوقت هذا حزب العداله والتنميه تيقول المغاربه اللي تلف كيشد الارض. اولا وقبل كل شيء خصنا نرجعوا، لانه دابا انا ما كنتكلمش مع كل شيء المغاربه والسلام، لا، انا كنتكلم مع كل شيء المغاربه، ولكن مع واحد الشريحه اللي كتسمع ليا واللي بغيتها تجاوب معايا الى يسخر الله. خصنا اولا وقبل كل شيء نرجعوا لذاك الشيء اللي جامعنا الاول، اللي حنا كنقولوا تنسميوه المرجعيه الاسلاميه. شو كنعنيو الاخوان بالمرجعيه الاسلاميه؟ والحمد لله لان دابا السمعه ديالكم راه هي كتهرس الحجر، وراه الدوله ديالنا من بعد هادشي كل شيء اللي وقع، وهاد 8 شتنبر وهاد 2021 وهاد المخلوقات اللي جابوا المؤسسات والمسؤوليات، واللي المساكين واحد فيهم عرفتيه غير طلع، راه دابا حيدوه بلا ما نقول لكم السميه ديالو ولا المدينه اللي فيها، غير طلع صفت لرجال الاعمال تيقول لهم قبل ما يجيبوا له الملفات اللي غيوقعهم لهم صيفطوا الفلوس نزروه. واش فهمتوني اش كنقول لكم؟ بلا ما نقول لكم راه يلا حيدوا لانه الدوله يمكن ما عجبهاش العداله والتنميه، يمكن هذا حقها، اذا ما عجبناهمش هذا ما عندنا ما نديروا حنا هكذا خلقنا الله. واحد النهار قال لي واحد السيد، قال لي واحد الصحفي امريكي فرنسي او امريكي، قال لي ولكن الملك ما كيبغيكمش قبل ما نكون رئيس ديال الحكومه. قلت له عنده الحق. قال لي كيفاش؟ قلت له لان ما كيبغيناش لانه ما كيعرفناش، ولكن النهار اللي غادي يعرفنا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يبغينا. حنا كنبغيوه والحمد لله اللي كنعتقد انه هو كيبغينا، لانه وعلاش ما غيبغيناش؟ شنو درنا حنا لبلادنا؟
ياك دوزنا 5 سنين في احسن حال، واعطانا الشعب طابع وصوت علينا مره اخرى، واعطانا النهار الاول 107 وفي الاخر عطانا 125 وعاود تسيرنا الحكومه 5 سنوات اخرى، وهذا لم يقع قط في تاريخ المغرب ان حزبا سير يعني الحكومه في لولايتين متتاليتين كاملتين. الدوله يمكن تكون دابا ما تتبغيناش ولا شي وحدين فيها ما كيبغيوناش، هذه سي سيور، هذه ديال واحد الرباعه داخل تمايا الله اللي علمينا بهم راه هما اللي مورانا من النهار الاول. فهمتي ولا؟ يمكن الدوله تكون ما كتبغيناش، ولكن حنا خصنا نقوموا بواحد الواجب اللي قال سيدي محمد بن عبد الكريم الخطابي، قال ما كاينش النجاح ما كاينش الفشل، كاين واجب وانا قمت به على قدر المستطاع. الواجب ديالنا الاخوان ديالنا هو اولا وقبل كل شيء نلتزموا ونستقموا على منهج الله، لانه في هذا الشيء كله في الاخر النجاة الحقيقية هي النجاة مع الله، والهلاك الحقيقي هو الهلاك مع الله. والله سبحانه وتعالى ما غيحاسبنا لا على اوكرانيا ولا حتى على فلسطين الا اذا قصرنا في شيء نستطيعه، ولكن سيحاسبنا على الاستقامه. قال له الله سبحانه وتعالى امتن لا، قال له سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قل امنت بالله ثم استقيم. هذا هو الاساس، وهذه الاستقامه انا ما تنقولها لكمش كواعظ بغيت نوعظكم، لا، تنقولها لكم كمقترح سياسي، لانه المشكله ديال الانسان اليوم هي الفساد، والفساد تفلسف ولا حاجه الناس يناصرونها ويدافعون عنها ويغيرون لها الاسماء، لانه العلاقات الرضائيه، شنو هي العلاقات الرضائيه؟ العلاقات الرضائيه هي الزنا، ولكن الزنا كيعرفوا باللي المسلمين ما غيبغيوش يسمعوا هذه الكلمه، سموها العلاقات الرضائيه، راه غير بقاو شي شويه ويسميوها العلاقات الورديه، يدوخوا بنادم. ما تيخليوكش شي حاجه زعما. اللواط، شنو هو اللواط؟ اللواط معروف، لما كيسميوش تسميوه المثليه، سير مثل ولا، وهكذا خربقوا حتى الدراري صغار، ولا الدري تيقول لباه وامو بابا ماما انا ما كنشعرش براسي ولد، انا كنشعر براسي بنت، والبنت كتقول لوالديها انا كنشعر براسي ولد، وتيكونوا صغار مساكن، وديك الساعه تيخص باه وامو يديوه للطبيب ويقلبوه ويشوفوه وكذا الى اخره، ويتبعوه بعض المرات بعمليات جراحيه خطيره. والنهار الاول هذا الشيء هذا في 2000 كنظن في لندن كانوا 5 ديال لي كلينيك اللي كيديروا هذا الشيء، دابا كاين في لندن 100 كلينيك اللي كيديروا هذا الشيء. ولا امرنهم فلا يغيرون خلق الله. طبعا ملي كنهضر معكم انتم على هذا الشيء كتقولوا لي علاش الشعب ديالك كيقول لنا هذا الشيء؟ هذا الشيء حنا ما عندناش في المغرب، الحمد لله حنا ما عندناش في المغرب، ما عندناش في المغرب دابا، ولكن المستقبل كيفاش داير الله اعلم.